السلام عليكم. وعليكم السلام. يا باشا، مش عايز اي حاجة؟ حاجة ايه؟ اي حاجة كده تصطبح بيها. الصبح؟ اه. انت يا عم بتتكلم ازاي؟ بص انا معايا اصطفى يا عم موت. الصف ايه وبتاع ايه؟ انت ايه اللي طب بتتكلموا اساسا انت ده؟ اول مرة تيجي هنا؟ اول مرة؟ ها؟ انا انا زبون صامبو. المكان هنا يا محمد. انا صامبو. صنبو ايه وبتاع ايه؟ اخويا عامل ايه يا ضريب؟ قول لي. عايز حته بمية. عايز حتة؟ لا خد دي. خد دي تموت. احلى مسا عليك يا زميلي. مسا عليك يابا. قول يا لي بس. عمي انت اساسا ايه حتة ب100 ومش حتة ب100؟ انا صامبو احنا يا في مكان محترم هنا. باشا، ده شغلي. شغل ايه بتاع ايه؟ يا محمد ايه النظام اللي بيحصل ده هنا؟ ده ما ينفعش الكلام ده. خلاص يا حمو، ولو مش عايز انا همشي خلاص يابا. عايز ايه ومش عايز ايه؟ ده مكان محترم حضرتك. ما تعمليش شوشره، بص الناس بتتفرج عليا. شوشرة ايه بس؟ طب اقعد بس. يا عم ايه اللي انت؟ اوعى ايدك دي كده. مش عايز همشي. عايز ايه ومش عايز ايه؟ حتى ما هي تستبح احم دماغك. انت لو كترت كتير انا هجيب لك بص ايه؟ هحبسك هنا. ده مكان محترم. باشا اخوك صنبو لافف صنبو ايه كل وصنبو ايه؟ حته يا باشا، ما تقلقش. خلاص يا عم، خلاص اقعد يا عم، انا ماشي يا عم، مش عايز منك حاجه. خد تعالى هنا ماشي. خد تعالى هنا. ايه؟ انا هحبسك هنا. خد يا محمد اتصل بالحكومه. ايه يا عم؟ اتصل يا محمد. خلاص خلاص يا حمو، خلاص يا حمو ايه؟ خلاص هقول لك على حاجه واحده. تقول لي ايه بس؟ خلاص تقول يا لي ايه عم. بتاع يا عم؟ خد تعالى. انا همشي يا عم، تمشي خلاص. تروح. ايه يا عم تروح فين؟ اقعد هنا. مفيش اي حاجه اتصل يا خلاص. محمد بالحكومه. خلاص اهو يا عم، مفيش حاجه، مش معايا حاجه اصلا. حاجتين. مش معايا حاجه. اتصل يا محمد. طب محمد قال لي اعمل فيك انا مقلب. هحبسك انا. محمد قال لي اعمل فيك مقلب. مقلب ايه وبتاع ايه بس؟ مقلب. ده مكان محترم تقول لي مقلب ومش والله مقلب؟ بص يعني خليها تنزل ابص بس ليه وما كده. ابصش ايه؟ بص اهو، هي مش حشيش اصلا ولا اي حاجه، مش اي حاجه. بص اهي فله. فله؟ ده مقلب. مقلب ايه وبس؟ كلام ايه بس؟ هو محمد اصلا متفق معايا ان انا اعمل مقلب يعني. يتفق ايه وما يتفقش ايه بس؟ يا عم خلاص، حقك عليا. حق ايه ومش حق ايه بس؟